السلام عليكم. الطريقه ديال التيليشارجمون ديال الويندوز 11 والانستالاسيون ديالو ونديباسيو هذوك لي كريتير باش لا ماشين ديالنا تكون كومباتيبل الويندوز 11. يعني واخا يعطيونا هذاك لي ميساج ديرور بان لا ماشين ماشي كومباتيبل مع الويندوز 11، ولكن غادي نديباسيوهم وغادي نفورسيو الانستالاسيون ديال الويندوز 11 في البي سي ديالنا. دونك غادي نحتاجو كلي يو اس بي اللي تكون فايته 8 جيجا، وغادي نحتاجو الانترنت باش نتيليشارجيو الويندوز 11 ليكستونسيون ديالو بوين ايزو، يعني اللي كتغرافا في الكلي يو اس بي، وغادي نديماريو البروسيسوس ديال الانستالاسيون ديال الفورماطاج. الا بغينا نحيدو الويندوز 10 ديفينيتيفمون او نخليو الويندوز 10 كيبقى اختيار ديالكم، وغادي نوريكم كذلك لا ميثود. اذا غادي نبداو، غادي نمشيو لجوجل وغادي نطابيو تيليشارجي ويندوز 11. غادي دينا لو سيت اوفيسيال ديال مايكروسوفت ونتيليشارجيوه منه، او غادي تلقاو اللين ديريكت ديسكريبسيون ديال تيليشارجمون ديال اللوجيسيال، غادي تلقاو اللين ديالو في لا ديسكريبسيون. دونك غادي نكليكيو. لاحظوا بان هذا اللين ديال الديسكريبسيون فهو غادي تلقاوه في اللين ديال تيليشارجمون، غادي تلقاوه في الديسكريبسيون. دائما ما تنساوش اذا كان عندكم دي زيرور ما عرف كومونتيو او تواصلوا معايا في الانستغرام. اذا نهبطوا للبلاصه ديال بوين ايزو، غادي نختاروا ويندوز 11. ابخي غادي نكليكيو على تيليشارجي، غادي نهبطوا وغادي نختاروا لا لونغ ديال تيليشارجمون ديال لانستالاسيون ديال الويندوز اللي خصنا. انا غادي نختار لونغلي، تقدروا تختاروا فرونسي الاسبانيول صادي اولا العربيه، صا ديبون لا لونغ. اذا غادي نكليكيو على كونفيرمي، ولتحت غادي نكليكيو على 64 بيت داونلود 64 بيت. لاحظوا ويندوز 11 اونغلي 64 بيت، كليكي عليه. لاحظوا هنا ديمارا لي هاد التيليشارجمون هذا، فانا ديجا تيليشارجيت هاد الفيشي ديال 5 جيجا، فيه 5 جيجا. نتوما خصكم تسناوه يتيليشارجا، انا ديجا متيليشارجيه وحاطو عندي في لي لوجيسيال ديالي. بارمي لي لوجيسيال بالنسبه لكم خصكم تسناو التيليشارجمون ديالو. لاحظوا انا فاش تيليشارجيتو حطيته في هاد البلاصه هذه، هو هذا ويندوز 11 فرونسي. بالنسبه لكم اختاروا الويندوز اللي بغيتو على حساب لا لونغ. انا عندي فرونسي، دونك غادي نكليك عليه بالدروه، نمشي لبروبريتي وغادي تلاحظوا هنايا بوين ايزو. اذا هذا هو ليكستونسيون اللي خصني بوين ايزو، ولا طاي ديالو تقريبا 5.13 جيجا. غادي نحتاج واحد البروغرام صغير بزاف اللي هو غوفوز، فغادي تلقاوه في لو سيت اوفيسيال، فهو ما كيديباسيش 1 ميجا في التيليشارجمون ديالو. نكتب غوفوز في جوجل، غادي تلقاو هذا اللين هذا حتى هو ديالو في الديسكريبسيون ديال التيليشارجمون ديالو. غادي نهبط نيشان وغادي نتيليشارجي الفيرسيون الاخرى 3.16. لاحظوا ما كيفوتش تقريبا 1.1 ميجا اوكتي. الفيشي ديالي ها هو التيليشارجا، فيه تقريبا 1 اوكتي. غادي نتسناه يكمل وغادي نلونسيه. لاحظوا دائما غادي نلونسيه اكزيكوتي اون طونك ادمينستراتور، غادي نكليك عليه بالدروا و اكزيكوتي اون طونك ادمينستراتور. اذا من بعد اللونسمون ديالو ها هو البروغرام، ها هو تلونسالي. غادي تلاحظوا بانني غادي ندخل دابا الكلي يو اس بي. انا دخلتها هنايا، غادي تطلع لي اون فوا غادي ندخلها، غادي تطلع لي في لي بيريفيريك. سي بون، غادي تلقاو الكلي يو اس بي هنايا، ها هي طلعت لي. فغادي نخلي الكونفيغوراسيون اللي عطاني بار ديفو غادي نخليها كما هي. غادي نمشي لهنا ونختار هذيك البوين ايزو اللي تيليشارجيت الويندوز، يعني اللي تيليشارجيت ويندوز 11. نمشي للدي، انا دايرو في الدي، نمشي لويندوز 11 فريش. بالنسبه لكم غادي يكون محطوط عندكم في البيرو في تيليشارجمون في دوكيمون، غادي تمشيو ليه تو سامبلومون. لاحظوا ليكستونسيون ديالو بوين ايزو، غندير اوفغير ونخلي الشيما دو بارتيسيون جي بي تي والسيستم دو ديستيناسيون غادي نخلي او اف اي. دونك غادي نخلي هادشي هذا كما هو، نخلي واحد باس ونكليك على ديماري وغادي نتسنى. فاش غادي نكليك على ديماري غادي يقول لي بانه غادي فورماتي كاع هذوك لي دون اللي عندي في الكلي، غادي نقول له اوكي، وغادي نتسنى بانه يسالي لوبيراسيون ديال انه يغرافي لي فيشي ديال الويندوز، يغرافيهم في هذا السيبور هذا اللي هو كلي يو اس بي. على ليبوك كنا كنفورماتيو بالسي دي اكسيتيرا، فدابا كاين لا ميثود ديال كلي يو اس بي. لاحظوا فهو كوبيا لي فيشي وغرافاهم حتى لدابا، فغادي يعطيني دابا اغيتي. اذا الكلي ولات الان بخي، غادي نمشيو لومبلاسمون ديال الكلي وغادي نلاحظوا بانه تقاد فيها السيت اب. لاحظوا الفيشي ديال السيت اب. الان غادي نرجعوا لي بارتيسيون اللي عندي في ديال الديسكتور ديالي. فلاحظوا عندي سي و دي و او. بالنسبه لي غادي نانستالي الويندوز 11 لا بارتيسيون او. اوكي، دونك الا كليكيت عليها بالدروه خصني نعقل شحال فيها ديال لي جيجا اوكتي. فيها 97.9 جيجا اوكتي. اذا خصني نبقى عاقل على 97.9 جيجا اوكتي. هذه في الحاله الا بغيت نانستالي جوج ديال لي ويندوز في بي سي واحد. اما الا بغيت نانستاليهم غير في السي فغادي نعقل على السي شحال فيها
لي جيجا اوكتي. الان غادي نكليكي على اغيتي وغادي ندير روديماري، ولكن فاش غادي ندير روديماري خصني نكون عارف الاورديناتور ديالي كيفاش نقدر ندخل له للبيوس. فبالنسبه ليا لي نوفو نقدر نكليكي على اف 1 اف 2 او اف زائد واحد النيميرو، سا ديبون على لا مارك ديال البي سي ديالكم باش تدخلوا للبيوس. اذا اوكي دونك الان فاش شعل دابا غادي نبقى نكليكي على البوطون سواء اف 1 او اف 2 باش يدخل ليا للبيوس. لاحظوا انا كنكليكي على اف 1 دونك ها هو كي بريباري لونطري للسيت اب. دونك اون فوا كيدخل لي السيت اب كنمشي كنقلب على لومبلاسمون ديال سيكور سيكور بوت. فخصني نتاكد بانه ديزاكتيفي، يعني هاد سيكور بوت هو اللي يخلي الكلي ما تكونش بوتابل، يعني ما تقراش. فخصني نتاكد بانه ديزايبل، خص يكون ديزاكتيفي. دونك غادي نخرج وغادي اونغوجيستري هاد الشيء هذا. يس الكونفيغوراسيون اللي درت خصني اونغوجيستريها. يس ابري دونك خصني دابا نصاوب البوت، لوردر ديال البوت. فبالنسبه للحاسوب ديالي خصني نكليكي على اف 12 او اف 11. فلا هو فخصكم تشوفوا الحاسوب ديالكم شنو من بوطون خصكم تكليكيو عليه. فانا غادي نرجع لي يو اس بي هي لومبلاسمون الاول، او غادي نكليكي على اوكي. اخترت لي يو اس بي وكليكيت على اوكي. اذا اليو اس بي فيها الويندوز، دونك غادي يبدا يقرا لي هذاك الويندوز هذاك وغادي يبدا يانستالي لي فيشيي دو ويندوز. فلاحظوا البروسيسوس ها هي بدات. الان عطاني اللونغاج ديال لانستالاسيون، فهاد الشيء سامبل. دونك كنختار لا لونغ فرونسي. ابري كنختار لا لونغ ديال اللي كتبان في الويندوز اي لا ميثود دونطري يعني الكلافيي. ابري كنكليكي على سويفون اي انستالي مانتونون. الان كيبدا لانستالاسيون ديال لي فيشيي او البارتيسيون اللي خصني انستالي فيها او الديسك دور بصفه عامه. الان كان اكسبتي هاد لي كونديسيون سويفون، والان كنمشي كنختار بيرسوناليزي انستالي اونيكمون ويندوز افونسي. دونك لاحظوا هنا فبالنسبه لي انا قلت لكم غادي انستالي في واحد البارتيسيون اللي فيها 97.9 جيجا اوكتي اللي هي تقريبا 98 جيجا اوكتي. اذا هي لا بارتيسيون الاخرى. لا بغيت نانستاليه في السي او لما بغيت تبقى لي حتى حاجه في الحاسوب ديالي فخصني ندير هادوك كاملين، خصني ندير لهم فورماتي اكسيتيرا. سي بون. دونك غادي انستالي هنا في او. اذا غادي يوليو عندي جوج ديال لي ويندوز، واحد في السي وواحد في او. اما لا بغيت نحيد ديال السي، نحيد كاع ويندوز 10، فغادي نختار السي عندي فيها 214 جيجا اوكتي. غادي نمشي ل 214 جيجا اوكتي وندير لها فورماتي ونانستالي ويندوز 11 فيها. دونك بالنسبه لي غادي ندير جوج ديال لي ويندوز. اذا غادي نمشي نانستالي في واحد لابارتيسيون جديده اللي هي او. الان كنكليكي على فورماتي باش كيمسح لي كاع لي فيشي اللي كاينين تما. بالنسبه لي انا قلت لكم ديجا عندي فورماتي الويندوز 11 تما، دونك غادي نعاود انستاليه في نفس البارتيسيون صافي. كليكيت على فورماتي، غنكليكي على سويفون وغادي يبدا دابا لانستالاسيون او لا بريباراسيون ديال لانستالاسيون ديال لي فيشي. دونك هاد لي زيتاب هادو غادي نحاول نزربهم شي شويه. دائما الا كان عندكم دي بروبليم ما تنساوش تكونيكطاو معايا في انستغرام او في لي كومونتير، لان غادي كيبريباري واحد لوبيراسيون ديال الروديماراج. فبالنسبه لكم غادي يبان لكم غادي يبان لكم الويندوز 10 والويندوز 11، او غادي يبان لكم جوج ديال الويندوز 11 في الاول، ولكن اكونديسيون بانه من بعد غادي يبقى غير ويندوز 11 واحد كيبان لكم. فغادي نسيليكسيونيو اول ويندوز اللي هو ويندوز 11، اختاروا الاول. اوكي دونك نختاروا بالسوري كليك عليه او بالكلافيي. الان باقي غادي نكملوا لا كونفيغوراسيون ديماراج بريباراسيون دي بيريفيريك. لي زوبيراسيون هادو راه مزربهم انا شويه. غادي نختار الويندوز 11 دائما. لاحظ دابا ولاو عندي جوج ديال لي ويندوز 11 اي ويندوز 10. دونك ها هو الفونيتر ديال الويندوز 11. دونك هاد لي بروسيسوس وهاد لي زيتاب اللي كيبقاو ديال الانستالاسيون فهما سامبل. كنختار لا لونغ ديال الريجيون. بالنسبه ليا بغيت الويندوز فرونسي غادي نخليه فرونسي هنا. دونك ديزاكتيفي ماشي مشكل. وغادي نبدا سواء بغيت نتكونيكطا للويفي دابا او نخليه من بعد. من الاحسن ندير جي با دانترنت دابا. دونك كونتينيو افيك لانستالاسيون ليميتي، تخلي لانستالاسيون ليميتي. فلاحظوا غابيدمون غادي نزرب شويه هاد لي زيتاب هادو. نون ديال بيسي سويفون ما غاديش ندير المودو باس. دونك باقي لي واحد لوبيراسيون هنا غادي تاخذ شويه ديال الوقت. نخليو دائما البيسي ديالنا مبرونشي، ما نساوش دائما نخليو البيسي ديالنا مبرونشي. اذا ها هو الويندوز 11 طلع. الان غادي نمشي ديريكتومون
من بعد ما تكونيكطات غادي نتكونيكطا دابا للوي في، غادي ندير لا ميزاجور سوا نتكونيكطا بالوي في او ندير كابل ديال لا كونيكسيون ار جي 45 وغادي ندير ابديت الويندوز ديالي يعني باش ينستالي لي ميزاجور وباش لي بيلوت كاملين يوليو اكتيف، يعني نانستالي كاع لي بيلوت اللي هما ناقصين ديال الصوت ديال لا كارت غرافيك ديال السوري يو اس بي اكسيتيرا. دونك كنمشي كندير ريشيرش دي ميزاجور. الان خصني نتكونيكطا بعدا الوي في. اوكي ها هو تكونيكطا. اذا غادي ندير هنا ريشيرش دي ميزاجور، غادي يقلب على لي ميزاجور وغادي يبدا الانستالاسيون ديالهم. دونك اون فان كونط غادي يلقى لي ميزاجور وغادي يبدا ينستاليهم. غنصبروا عليه شي شويه حتى ينستالي لي ميزاجور. وهاد ويندوز 11 عندنا مانستالي او مانستالين عندنا جوج ديال لي ويندوز دابا، الويندوز 10 اي ويندوز 11.